السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحميكم ويحمينا ويسعدكم ويسعدنا ويبارك برمضانكم ورمضاننا ويبارك بالأيام الفضيلة، ويرفع عنا الغلاء والوباء والأسقام والأوجاع والأحزان يا رب، يبعدها عنا ويكون معنا دائما صاحب وخليفة في الأهل والمال والولد يا رب العالمين. قولوا آمين. رجعت لكم هلا بحلقة جديدة رمضانية إنه شلون نساوي دجاجة مشوية بالفرن. فهي الدجاجة عبارة عن كيلو، شايفين صغيرة مو كبيرة صغيرة. بدي أول شيء شو بدي أساوي لها؟ بدي أحطها بمي باردة مع 4 معالق كبيرة سكر و4 معالق كبيرة ملح لشي ساعتين 3، يعني كمان حتى لتاني يوم معلش، بدنا نغمرها غمر بهالمي هي على مي باردة مثل ما قلت لكم مشان اللحمة تصير طرية منيح وطيبة. شايفين شلون؟ بعدين شو بدي أساوي؟ عندي جزرتين، عندي هذا الكرفس اسمه سيلري بالإنجليزي، عندي وحدة بطاطا حلوة. وبعدين توابل تبع الدجاجة بعد ما بدي طالع من المي على أصابعكم. يلا، بدنا اكليل الجبل، وبدنا زعتر، وبدنا فلفل حلبي، بدكم حاد بدكم حلوان، عندي حلوة. شايفين شلون؟ بدكم بابريكا، وبدكم 7 بهارات، وعندي فلفل أسود، وعندي البيكنج باودر، وعندي زيت زيتون، زيت نباتي كمان بيمشي الحال، يعني بدكم إياه بصير. قولوا بسم الله الرحمن الرحيم وصلوا على النبي. شو حنساوي هلا؟ بنخلط السكر، ملح، هي نتيجة مضمونة انه ايش؟ انه اللحم يطلع طري تبع الدجاج. ما بدكم تحطوا له ملح بعدين بس لتطلعوه من هالمي، ما عاد بدكم ملح بالبهارات تبعتها. فهلا هدول بنخلطهم، نحط الدجاجة جواتها ونغسل ايدينا. بسم الله الرحمن الرحيم. تنغمر كلها، بدكم نحط الصحن عليها. بالوقت هذا نقشر البطاطا، اكتبوا لايديكم، ونقطع الجزرات والكرفس والسيلري والبطاطا ونحطهم بالصينية تبع الفرن. هلا هدول بنحط لهم شوية ملح وفلفل وشوية زيت. هاي الفلفل وشوية زيت، ونحط شوية مي كمان بسفل الصينية، الدهن اللي بينزل من الدجاجة مشان ما يلزق ويحترق بسفل. هلا شو نساوي؟ بدنا نساوي البهارات نخلطهم مع بعضهم بلا ملح طبعا، لأنه ما بدنا ملح، لأنه حطينا ملح هلا بالإيش؟ بالمية يلي نقعنا فيها الدجاجة. نص معلقة زعتر، نص معلقة أكليل الجبل، نص معلقة فلفل حلبي بس مو حد، هذا بدكم حد بصير حد. هاي بابريكا نص معلقة، نص معلقة 7 بهارات. هاي فلفل أسود كمان نص معلقة. هلا هدول نخلطهم مع بعض وندهن فيهم الدجاجة بعد ما نطلعها من ميتها، بنشفها وندهن فيها من جوا بالبهارات. بعدين بنضيف معلقة صغيرة من البيكنج باودر، ندهن برات يعني الجلد تبع الدجاجة من برا، فبلا بيكنج باودر من جوا ومن برا مع البيكنج باودر مشان تعطيها اللون الذهبي. هي الدجاجة بعد ما نعناها بمية وملح وسكر بنشفها هلا مشان ندهن عليها البهارات من جوا ومن برا. نشفها من المي مشان ايش؟ عم تحطها بالفرن تصير هيك مقرمشة. هلا بندهنها من جوا بالبهارات. هلا مغسل ايدينا، هذا بنحط معلقة بيكنج باودر، شوية زيت، ندهن المعجون. هلا صار، إذا بدها شوية زيت تاني بدنا نحط زيت تاني عشان يصير مثل المعجون. هلا ندهن
دجاجة من برا. أنا سويت رز بازاليا، وهلا هي بعد ما تخلص بدي احطها على صحن رز بازاليا تطلع طيبة مزينة بهالخضروات اللي حنساويها هلا. هذا بنحطها على هالخضروات، طبعا نغسل ايدينا. بدنا نحطها بالفرن شي 25 30 دقيقة، ندور الصينية ونخليها 30 35 دقيقة تانيات على حسب لحتى تصير تحمر كلها مثل ما قلت لكم. بنشوف ميزان الحرارة هون بالفخذ يكون بين 165 175 فahrenheit. ونطالعها من الفرن هذا بنتركه شي نص ساعة لحاله، بعدين بنحطه على صينية تقديم مع رز بازاليا ونزينه بالخضروات اللي حواليه. ممتاز. شايفين شلون شو محمرة؟ وهي الخضروات طالعناهم كمان استووا راحوا نيفا، فردناهم بصحن مثل ما قلت لكم. انا عامل رز بازاليا حطيتها عليها على وشها، وحطيت الخضروات على جنبها. ان شاء الله تعجبكم، سووا ببيتكم وتدعوا لنا برمضان. الله يوفقنا ويغفر لنا ويرحمنا كلنا جميعا، والآيل والسمعانين وكلكم قولوا امين. صلوا على محمد وعليه خير. عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب، ولا تنسوا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.